قولي كده كلمات لابنك يشوف الفيديو هذا ويشوف المسج حقتك لما يصير يقدر يسمع ويشوف كويس. انت اوريدي مرة محبوب، خليت حياتنا مرة أحلى، كان أبوك مرة نحبك. كيف كان آراء وتعليقات المجتمع لما عرفوا إنك أنتي حترتبطي بهذا الإنسان؟ هذه غلطة ولا تسوي كذا وما حتعرف تتفاهم معاه وأكيد حتتطلقوا وما حتقدروا تكملوا مع بعض. كون حبكي. ما أبغى النونو حقي يكون بنت، أبغاه يكون ولد. ليه أبغاه يكون ولد؟ عشان لما يكبر رح يكون رجال، ما رح يجيب لي العار. لو كبرت بالعمر حيكون سند ليا. كل الحاجات هذه ما ليها أبداً صحة. واليوم رح يكون عندنا مثال جداً مهم رح يفيدكم ويفيدني أكتر من الكلام اللي أنا قلته دحين. هلو حبايبي، كيف أنا؟ قبل ما نبدأ الحلقة لا تنسوا في عندنا جوائز مرة كتير. أهم شيء لازم تكونوا مشتركين في قناة مزاج، وتحت في التعليقات اكتبوا لي اسمكم بالكامل وأنتوا من أي بلد. اليوم الحلقة جدا مميزة، إنسانة عسل عبير. هاي عبير. أهلاً. هيا ماما عبير. الفكرة اللي اليوم نحنا بنتكلم فيها اللي هو أنتي حامل ما شاء الله، معاكي ولد، تحتاج إنك تساعديني أنا والبنات اللي بيطالعوا دحين على الفيديو، المجتمع الذكوري. إيش رأيك بكل الكلام اللي أنا دحين قلته؟ هذا للأسف لأنه إحنا زي ما قلتي مجتمعنا ذكوري وحاطين هذا البريشر على الرجال، وفي نفس الوقت كأنه البنت لما تكبر ما راح تكون سند برضو لأهلها. هذا يعطي ضغط لي أنا يمكن كوني دحين إنه جايبة ولد إنه ما أبغى أربيه على هذا التفكير وهذه الطريقة وهذا الأسلوب. طب أنتي وزوجك قعدتوا مع بعض أول ما عرفتي إنه معاكي ولد مثلاً واتكلمتوا إيش العادات والتقاليد أو إيش الأفكار اللي تبغي ابنك يكبر عليها؟ أنا وزوجي طول الوقت نتكلم عن ذا الموضوع. أوكي. أحس الشيء مرة مهم. وإحنا الاثنين يعني طبعاً تربياتنا كانت مرة مختلفة، بس نبغى نجيب الأفضل من ثقافته والأفضل من ثقافتي إن شاء الله ونحطهم في أولادنا. بما إنه في اختلاف ثقافات وعادات وتقاليد، كيف اتفقتوا أو على إيش متفقين؟ بالنسبة لتربية الأولاد؟ أكيد. طيب أنا زوجي من بريطانيا، بس الشيء الغريب إنه حتى هم عندهم تقريباً نفس الفكرة في تربية الأولاد. مرة صعب إنك تغيريها في مجتمع كامل، بس أحس إنه مسؤوليتنا إنه إحنا نبدأ الحين، بما إنه جيلنا الحين هو اللي بدأ يصير يعني البيرنتس، إحنا بدنا نصير الأهالي وصار عندنا إحنا أولاد، لازم جيلنا اللي يبدأ يغير هذه الفكرة. كيف حتزرعي فيه فكر إنه هو لازم يحترم حاجة اسمها مرأة كامرأة؟ شوف أنا أحس دي الأشياء يبدأ التعليم فيها من البيت. أوكي. الطفل ما يتعلم من إنك تجلسي تقولي سوي كذا لا تسوي كذا، يتعلم باللي يشوفه. فإذا أنت في بيت الأب يحترم الأم والأم تحترم الأب طبعاً حيتعلم إنه يصير زي كذا. فالمهم إنه مثلاً تجلسيه وتفهمين إنه أنت ده غلط، ما ينفع إنك تعامل أختك مثلاً بهذه الطريقة، ما ينفع تعامل أمك بهذه الطريقة. الناس اللي دوبهم متزوجين وأهلهم ما كان في احترام بينهم، كيف ممكن إنه هذه الأم أو هذا الأب يسيطروا على نفسهم على مشاعرهم إنه ما ينقلوا الطاقة السلبية لولدهم؟ كونك أم ولا كونك حتصير أم ولا حتصير أب، هذه مسؤولية مرة كبيرة. قبل ما تسوي هذه الخطوة لازم تكوني عارفة أنت أي نوع من الأمهات تبغي تكوني. مهم إنه يكون في محادثة بينك وبين زوجك عن ذا الموضوع. إحنا كيف نبغى نربي أولادنا، إيش القيمة اللي نبغى نربيهم عليها، إيش الأشياء اللي نبغى نسويها، إيش الأشياء اللي نبغى نسويها غير عن أهالينا. بعد ده الشيء لما خلاص تقرر إنك حتربيه بطريقة مختلفة عن الطريقة اللي ربوك فيها أهلك، مو عشانهم غلط ولا عشانهم صح، عشان أنت تبغي طريقة معينة تربي فيها عيالك، لازم تحط حدود صحية يعني بينك وبين أهلك. إذا ما تبغيهم يعني يحطوا هذه الأفكار وهذه القيم اللي أنت ما تبغيها في أولادك، لازم تكوني مرة حادة ومرة واضحة في الحدود هذه، لأنه هذا ولدك. لأنه هذا ولدك. أيوه، لأنه هذا ولدك وهذه مسؤوليتك، ومسؤوليتك أنت إنه يكبر يكون إنسان كويس. عبير، عندك مشكلة لما إن شاء الله يجي ولدك إنه يكون مثلاً الوظيفة حقته ميك اب ارتست أو طباخ، بما إنه الوظيفتين هذه أكتر وظائف ترجع للإمرأة؟ لا ما عندي مشكلة. وغير كذا قبل كم يوم كنا نتكلم أنا وزوجي عن ذا الموضوع. أوكي. فتحنا الموضوع بأنه دحين إحنا حنجيب ولد، ومرة متحمس إنه حيعلمه كيف يسوي بوكسينج. طبعاً لي مدرب MMA وكذا. أوكي. فمتحمس إنه حيعلمه بوكسينج وحوديه وحجيبه. طب يعني لو جبنا بنت ما راح تعلمها؟ قال لي بالعكس، لو جبنا بنت يكون أفضل، خلاها تتعلم أحسن، إنها تصير بوكسر أحسن، إنها تسوي اللي تبغاه. فده الشيء يعني ما هو مقتصر يعني إنك تسوي MMA وبوكسينج وملاكمة، ما هو بس للرجال، وإنك تكوني مثلاً ميك اب ارتست ولا شيء ما هو بس للبنات. ممكن يكون عنده موهبة في شيء مختلف.
يمكن يكون عنده موهبة مرة حلوة في الطبخ مثلا، عنده موهبة مرة حلوة في الرسم، يعني عنده موهبة مرة رهيبة وأنا قمعتها عشان قلت له لا تصير زي كذا. صح. حرام إنك تمحي هذه الخيارات وتخليهم محددين بأشياء معينة. إيش كان إحساسك أول ما عرفتي إنك حامل؟ يا الله ذاك اليوم ما كنت مصدقة، كنت أحس إنه يعني ما كنت مصدقة. إيش حسيتي لما بدأتي تشوفي البطون بتكبر شوي شوي؟ يا الله أنا لين دحين كل شوي أقف قدام المراية تلاقيني كذا طالع نفسي إنه والله من جد مرة غريب الإحساس. حلو الإحساس، مرة حلو، أحلى إحساس في الدنيا، أحلى إحساس في الدنيا الحمد لله. كيف كان آراء وتعليقات المجتمع لما عرفوا إنك أنتي حترتبطي بهذا الإنسان؟ يمكن أغلب الناس كانوا يبغوا يعرفوا كيف حنتفاهم، كيف حنعيش مع بعض وإحنا من ثقافات مرة غير عن بعض. ناس كثير قالوا لي يعني هذه غلطة ولا تسوي كذا وما حتعرف تتفاهم معاه وأكيد حتتطلقوا وما حتقدروا تكملوا مع بعض. بس مثلاً أهلي كانوا مرة يعني داعمين لهذا الموضوع، وإذا أنت مبسوطة go for it. هو كمان أهله نفس الشيء. وأحس إنه بالنسبة لنا هذا المهم، المجتمع الصغير، الناس اللي إحنا حوالينا، الناس التانيين عاد كل أحد لازم عنده رأي مختلف، عنده فكرة مختلفة، مو مهم. إحنا اللي مخلي علاقتنا كويسة إنه إحنا مرة مختلفين وإن إحنا في أفكار مختلفة بيننا إحنا الاثنين. شوف إحنا نتفق على الأشياء المهمة، وده الشيء أحس أنا بالنسبة لي إنه مخلي علاقتنا إنه مخلي علاقتنا أحسن. عبير، أبغاك تطالعي في الكاميرا حقتك وتقولي كلمات لابنك يشوف الفيديو هذا ويشوف المسج حقتك لما يصير يقدر يسمع ويشوف كويس. أنت لسه ما جيت على الدنيا وأوريدي خليت حياتنا مرة أحلى. وأنت أوريدي مرة محبوب، كثير ناس مرة يحبوك، أنا أبوك مرة نحبك ونحبك. وإيش ما كنت في الدنيا حنكون فخورين فيك دايماً. Can't wait to see you. I just can't wait to see him. والله يعني متحمسة أشوفك، متحمسة أحضنك، متحمسة أتعرف عليك وأسمع صوتك وأشوف مين حتكون وبس. أوكي عبير، في حاجة صراحة نفسي أعملها. إيش؟ نفسي نظهر زوجك معنا الليلة. عندك مانع؟ لا أكيد لا. Welcome to our studio. Thank you. How do you feel you're going to be a daddy after 1 month? Very excited, to be honest. Can't wait for him to get out. It seems to have, it's taking a long time and we're just excited to, he's moving around a lot and I think he wants to come out. So She felt him a couple of times. Yeah, he moves a lot, right? He's very cute. You guys are so cute. من جد ربي يهنيكي حبيبة قلبي. الحين اللي حيصير حنعمل لهم فوتوشوت كده لذيذ خفيف. كده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. أنا مرة مبسوطة بالحلقة هذه. أبغى أتشكرك إنك كنتي معي اليوم. لا تنسوا رح نحط لكم حسابات عبير على السوشيال ميديا، وتحت في التعليقات لا تنسوا تكتبوا اسمكم بالكامل، أنتم من أي بلد، علشان تفوزوا بجوائزنا. أهم شيء تكونوا مشتركين في قناة مزاج. باي.